البيب من النص، بس سيارته طويلة تنعمل من حام. من حون كان يعملها؟ لا، من طرف. طب انت ما حكيت لي انا شو اسمي؟ أنا بتحكي لي شو اسمك برنسا، فحكي لي يا ترى. احكي رعد. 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 ايوه. طب بتعرف تعيد؟ يلا تعال عيد من ورا. يقول دخل خروف حلوف إلى إلى الخم. حم. دخل الخروف دخل الحروف إلى الخم. إلى حم. شو اسمي أنا؟ فأنا رعد. بس حكيت لك رعد. أنا طول ما تحكي لي اسمي بس أنسى. أنت اسمك طلعت.